وأخيرا وبعد آلاف التجارب من وصفات les quiches لقيت الوصفة اللي توالمني، و bien sûr حبيت نشاركها معاكم. شوفوا تجيكم بها واحد les quiches روعة، surtout العجينة داتلي عقلي. نحتاجو فيها 125 غرام مارغرين، درتلهم رشة مليحة تاع ملح، فنجان تاع قهوة زيت وفنجان حليب، نزيد عليهم صفار بيضة، ملعقتين كبار فرينة باه ما يبقاش الحليب والزيت يطايرو، نضربهم مليح مليح بال batteur حتى يبياض الخليط وينسجم مليح، كي يولي بهذا الشكل نحبس ونزيد الفرينة بالتدريج، وللعلم راه ما فيهاش الخميرة. كي تتلم العجينة تاعي وتولي بهذا الشكل نحبس الفرينة، ندير العجينة تاعي في كيس بلاستيكي ونخليها تستراح. بعد ما استراحت العجينة نشكلها في les moules تاع les tartelettes، وأي moule أي قالب عندكم ديروه فيه، أنتم أحرار. ولهنا أنا كمية العجينة قسمتها على زوج، نص درتها des quiches ونص درتها des tartelettes. والفيديو الجاي نوريلكم الحشو اللي درتو في هاد les quiches، اللي تقدروا تقولوا بلي أبن حشو، واحد الحشو بنين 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 على الكيف.